قوله تعالى: مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة. فتح الله عليك. ثم تردون الآن. الله براشد، بارك الله فيك حبيبي. إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. ما شاء الله عليك، الله يفتح عليك، ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك، بارك الله فيك فتح.